طرف ثالث. خارطة الوضعية. خارطة رب الخارطة. تمددي بروحي وعلي فريش ضوار. هلو أصدقائي، شلونكم؟ أني مرادي خليل، والسؤال اليوم يقول شنو يعني لك النجاح؟ وش حققت من عنده؟ كنجاح الحمد لله بدراستي متفوق وناجح. والله يعنيني النجاح انه بخصوص انا من ذاتي، يعني حققت مستقبلي الي انا خاص، ومستقبل انه اطفالي وعائلتي. دكتورة. مال شنو؟ أسنان. دكتورة أسنان؟ موضوع الزواج والخلفه والحمد لله والتعيين. والله يا النجاح كل شو ماكو. مو؟ اي والله من الدراسة قبل الشغل. خارطة الوضعية. خارطة رب الخارطة. حققت المعدل اللي ببالي اللي هو كان الاول على العراق. حققت كل شيء ما حققت. ولا طمطوحة؟ ولا كل شيء والله. اسعي هسه مستقبل اولادي، مستقبل مثل ما نقول اللي وراي، اللي لزوجي، اللي لوالدتي، لوالدي، مثل ما هم تعبوا علينا، طمحوا، وصلوا لفد هدف، كان الهدف تابع لنا، فاحنا لازم نسعي لاولادنا.